من اشهر الشوارع التجاريه في مدينه المحله الكبرى، شارع العباسي. بيربط من شارع البحر لشارع سعد زغلول، شارع كله محلات تجاريه اهمها محلات المفروشات. لكن اسمه جه منين؟ ازاي بقى اسمه العباسي؟ تعالوا الاول نعرف راي الناس. شارع العباسي. طب عارفه ليه سمى الشارع العباسي؟ لا والله ما اعرفش. ممكن عشان الشو العباسي، ابو بكر العباسي، اي حاجه عباسي. اسمه ايه؟ شارع البهلوان الخديوي توفيق. طب ليه سمى شارع البهلوان؟ عشان بهلوان. احنا في شارع ايه؟ شارع العباسي. طب ليه اتسمى العباسي؟ انا واقف بقالي 20 سنه في شارع العباسي بس ما اعرفش ليش سمي شارع العباسي. مساء الخير. مساء النور. هو احنا في شارع ايه؟ شارع العباسي. طب حضرتك عارف ليه سموه شارع العباسي؟ لا للاسف لا. طب شكرا. مش فاهم. شارع العباسي من اشهر الشوارع في مدينه المحله الكبرى، شارع تجاري. احنا حاليا عندنا العباسي القديم والعباسي الجديد. خلينا نتكلم عن العباسي القديم او شارع العباسي، او اللي النهارده اسمه شارع بورسعيد على الورق يعني. الشارع ده ظهر للنور عام 1914. مين اللي بناه او مين اللي انشاه او مين اللي فكر فيه؟ الخديوي عباس حلمي الثاني. لما زار مدينه المحله عام 1914 قرر انه يعمل شارع رئيسي يربط قلب المدينه او الحي القديم في المدينه والمنطقه التجاريه في المدينه بمحطه السكه الحديد. الشارع الرئيسي ده اتسمى شارع العباسي نسبه الى الخديوي عباس حلمي الثاني.